تبييض الناموس والحشرات، ويمثل خطر حقيقة لصحة المواطنين. شوفوا كيفاش معناها كمية كبيرة من الفضلات، أكثر من 30 يوم البلدية ما رفعتش الفضلات هذه، مع عدم توفر جرار لنقل الفضلات يوميا. المكان هذايا وقت اللي يجي مسؤول، يجي وزير البيئة ولا يجي ممثل عن وزارة البيئة ولا ممثل عن وزارة التجهيز، نشوفوه معناها يترفع وما لقاوش حتى اثر للفضلات. Il suffit معناها غادر المسؤول هذاك ولا مشى الوزير، هكا معناها تولي 30 يوم ما تترفعش النفايات. هذا مكان وسط حي المنشية، مدينة القيروان، ماهوش مصب نفايات خارج مناطق العمران، هذا في وسط مناطق العمران. نشوفوا حجم النفايات، نشوفوا الوسخ، نشوفوا الروايح، نشوفوا الناموس، نشوفوا الذبان. هذا معناها نداء للسلطات الجهوية، بلدية القيروان، باش يشوفوا لنا حل الحكاية متاع المصب هذايا اللي جاي معناها وسط منطقة تضم أكثر من 50,000 مواطن.